أهلا وسهلا فيكن على بيت اللبناني. بحلقتنا لليوم بدنا نشوف كيف بدنا نعمل أطيب بابا غنوج، والسر إنه نشويه يا على الفحم يا على الحطب، لأنه هيدا الشي بيعطي طعمة غير شكل رائعة، رح تحبوها كتير. إذا كان صعب عليكم تشوون بهالطريقة أكيد فيكم تشوون بالفرن بالبيت. أهم شي بكل الأحوال نتأكد إنه حبات الباذنجان نشوه كتير منيح من كل الجهات. أكيد بعدين بحفظها وبدي أتركها تبرد قبل ما أشتغل فيها. أنا شويت هون 4 حبات من الباذنجان، تقريبا بيطلعوا 3/4 الكيلو، وأخدوا معي تقريبا نص ساعة لاستووا. بس نبرد الحبات رح يكون هلأ كتير سهل علينا إنه نقشرها، خصوصي إذا استوت معنا كتير منيح. وأبدا منكم بحاجة تستعملوا شي غير إيديكم، يعني ما في لزوم تستعملوا شوكة أو سكينة، دغري بإيديكم قرصوا الجلدة وقشروها، رح تشوفوا قديه حيكون هذا الشي سهل عليكم. ومن بعدها بالسكينة بقص راس الباذنجانة. ما تفكروا انه هيدا الشي صعب، ابدا كتير سهل وسريع لينعمل. وهلا بدي بلش اهرس الباذنجان. لا افضل طريقة ما تستعملوا الخلاط، لنعمل اطيب باذنجان وعلى اصوله افضل انه نهرسه بالايد، فيكن بالشوكة او بمدقة الثوم او بحيالله شي بتستعملوه عادة لتهرسوا الخضار المسلوق. بدي ضل اهرس الباذنجان لحد ما يصير مالس مثل ما عم بتشوفوا بالفيديو. وهلأ بدي بلش ضيف المكونات على الباذنجان. 3 حبات ثوم مدقوقين مع رشة ملح، 3 ملاعق كبار طحينة، عصير حامضة، وأنا بدوق هون من بعد ما أخلطهم وبرش ملح حسب الذوق، وبخلطهم كتير منيح مع بعضهم. وهيك بتكون وصفتنا صارت جاهزة للتقديم. منحطها بطبق التقديم، وفينا نزينها ببقدونس ونعناع وكمان بالرمان. أكيد ما تنسوا زيت الزيتون على الوجه. وأطيب شي تتاكل فيه هو الخبز العربي. إن شاء الله ألف صحة وهنا، وإن شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو لليوم. ما تنسوا اللايك والسبسكرايب، ومنشوفكم بحلقة جاية. باي باي.